السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اليوم اخوتي خواتاتي غنتشارك معاكم الرفيسه، رفيسه مغربية كتجي زوينة ورائعة وكاع المغاربة تيعرفوها وكاع المغاربة عزيزه عليهم. كنتمنى تبقاو معايا حتى الاخر ونبداو على بركة الله وبالصلاة والسلام على رسول الله. اولا خوتي خواتاتي غنبداو نصايبو الشرموله ديال الدجاج اللي فيها العطريه، السكينجبير، الزعفران، شوية البزار. عندنا واحد المعيلقه كبيرة ديال المساخن البنات، راس الحانوت اللي كتجي زوينة في الرفيسه، واهم شيء في الرفيسه. عندنا واحد الطامة ديال الزعفران، عندنا مليحة البنات، عندنا واحد الكاس ديال الزيت البلدية، وعندنا قعقله وبسيبيسه البنات ضروريين. غنجمع الخليط مزيان بداك شوية ديال الزيت، وغنزيدو شوية ديال الماء باش يطرخ ليا داك الخليط. هاد الشرموله البنات تجي رائعة رائعة زوينة، واحد الريحة ما نقولش لكم، واحد الريحة فنه. ودابا غادي نشرملو الدجاج ديالنا كامل في هذيك الشرموله. كيجي رائع خوتي والله، كيجي زوين فن. انا البنات درت الدجاج مقطعه، اللي بغى يدير الدجاج صين راه غيديرو، يعني انا قطعت داكشي اللي عندي، قطعته طريفات ودرتو. زدت عليهم واحد نص كاس ديال الزيت البنات، الزيت البلدية كتجي فيها زوينة. زدت واحد الطامة ديال كنور ديال السمن، اللي بغى داكشي اللي بغى يزيدها غيزيدها. ودرت واحد الثومه نقيتها البنات وهرستها ورميتها، وقطعت البصله حتى هي درتها. درت واحد القبيطه ديال المعدنوس والقزبر، قبيطه باش تبقى صاينه نحيدها تلقي الرويحه ديالتها. ودرت بللت وخليت وسديت الكوكوط كطيب. دابا غادي ندوز نعجن المسمن. انا البنات راه رديت العدس كيطيب بوحدو والحلبه كطيب بوحدها، ما رميتهمش في الكوكوط مع الدجاج. الدجاج طاب بوحدو والعدس بوحدو والحلبه طابت بوحدها. ودرت فيهم نفس العطريه اللي درت في la sauce. من بعد ما عجنت العجينة ديالتي لدكتها مزيان، قاديتها جمعتها، خليتها ارتاحت واحد شوية، وقطعتها كويرات صغيورين كما كتعرفوا كما العادة. ودابا بديت تنقرص فيها. هانتوما البنات الطريقة اللي تندير، كندير وحده فوق وحده، تندير كويرات صغيورين، ومني تنبغي نقرص تندير وحده على وحده باش تجي الطريقة زوينة. كطيب المسمنه غير من جهة وحده، والجهة الاخرى ما كتبقى يعني وحده على وحده، كيطيبيهم بجوج من جهة وحده. مني كيطيبوا كتقسميهم. هانتوما غادي تشوفوا معايا البنات. كما كتشوفوا البنات التقطاع اللي درت راه جا زوين، كيجي رائع. هانتوما كما كتشوفوا البنات المسمنه وحده في وحده، دابا قسمناهم. شفتي الطريقة كي دايرة؟ تيجي واعر واعر البنات، قريصه فوق قريصه، وتنقرصوهم قرصة وحده وكنطيبوهم، ومني كيطيبوا تنقسموهم على كنحلوهم. الرفيسه ديالنا هي طابت البنات، جات واعرة واعرة بزاف، رائعة ما نقولش لكم، فنه. كنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم، والبنات ما تنساوش les likes ديالكم، وما تنساوش الاشتراك ديالكم، وبالصحه والراحة، ونتلاقاو في فيديو اخر بحول الله.